شغر هي الناصرية. هاي هي مدينة الناصرية، مدينة حزينة جدا، مرت مثل ما مرت باقي المحافظات من مأساة وألم. وانت ماشي بالشوارع راح تشوف صور هواي شباب مقتولا قتلت بسبب مجازر بهاي المحافظة، لكن الناس اللي موجودة بيها راح يخلوك دائما تضحك وتلعب وتطوب. راح يودوك المحلات الموسيقى اللي موجودة عندهم المشهورة، راح ياخذوك الأحلى أماكن مثل المتحف اللي موجود متحف الناصرية. راح نشوفكم جولتنا احنا بمدينة الناصرية. وصلت للناصرية. فيك السر انت اغلى زراري، ويا الناصرية يا الناصرية يا المقهى تسمى مقهى الأدباء في الناصرية، هي علامة فارقة حقيقة في المدينة يرتادها أهالي الناصرية، يتداولوا فيها صباحات الناصرية ومساءات الناصرية وكل الأحداث السياسية والاجتماعية التي تحدث في هذه المدينة. عمر هذه القهوة المقهى تقريبا ما يقارب 50 سنة، تقريبا تأسيسها بداية الستينيات. ارتادوها أدباء مشهورون جدا، عبد الرحمن الربيعي، محسن الخفاجي، طير الزيدي، كل الأدباء والمسرحيين والفنانين والمثقفين. هي مكان لهم، هي موضع ريادة لهم، يتداولون فيها كل أحوال الثقافة وكل همومها وكل الأحداث الساخنة التي تدور في البلد. نهينا اليوم الأول بمحافظة ذي قار، وإحنا نفتر بشوارعها الحلوة والأماكن الموجودة الحلوة بيها. وبالليل إحنا تعشينا بالسوق، العشاء المختلف بمحافظة ذي قار كان. وثاني يوم لما قعدنا رحنا على الحفلة، وجينا اليوم على أحلى حفلة موجودة بالناصرية اللي هو عيد ميلاد دكتورة زينب. زيتويوس حبيبة زيتويوس، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة. طقوس العيد ميلاد هنا ذني لازم كل صديق وصديقة وأي شيء يلخبطون وجههم. اليوم الأكل من إيد دكتورة زينب. عاش يديك. ومحمد هو اللي راح ياكل الاكل من دكتورة زينب، ومحمد هو اللي راح ياكل. اوكي يا جماعه، هذا المتحف موجود بمدينه الناصريه. متحف الناصرية الحضاري. اذا اجيت لمدينه الناصريه لا عبالكم موجوده فقط الاهواء والزقوره. احنا حاليا ما صورنا الاهواء والزقوره، صورنا اشياء مختلفه. طبعا كان هذا الجهود الفطر، يعني فاطمه صديقتي هي قالت لي لا تصور الاهواء ولا تصور الزقوره، صور اشياء مختلفه، وجابتني لاحلى متحف شايفته عيني. يعني هذا المتحف غريب صراحه، كل القطع اللي موجوده بها هنا يعني قديمه 7000 سنه 6000 سنه. مثل ما شرح لكم الاستاذ عن الهيكل العظيم الموجود هنا، هذا الانسان هو الكلب مالته. انصحكم اذا جيتوا مدينه الناصريه، مدينه ذي قار، هاي المدينه جميله جدا صراحه، انصحكم انه تجون متحف الناصريه. هذا القطعه الوحيده اللي موجوده على الارض، يعني هسه موجوده بمتحف الناصريه. اليوم الثاني اللي بمحافظة ذي قار، أنا والأصدقاء احنا تغدينا على النهر، وبعدين لعبنا دومنا هناك، وبعدين ثالث يوم احنا سوينا العيد ميلاد وكملنا رحنا للمتحف. على الرغم انه هي مو غراضنا يعني، لكن احنا نشيلهن عشان قاعدين هنا. عاش ايدك استاذ على هاي الفقرة اللي تخبل. اوكي يا جماعة، احب اقول لكم انه فلوق الناصرية ما صار فقط بالاهواء بالزقورة وهاي الاماكن ما رحنا لهن، رحنا للاماكن الاحلى، اجينا لمتحف الناصرية. ما اعرف اذا انتم جايين لمتحف الناصرية او تعرفون انه بالناصرية اكو متحف مميز جدا. هاي المحافظة فيها متحف حلو، والاحلى من المتحف والاحلى من كل شيء انه تعرفنا على اصدقاء هنا وين بنص المتحف. اجينا البارحة المتحف الناصرية والتقينا بصديقنا وسام، ويعني البنات اللي هنا وياه، هم هنا فريق كلش حلو مرتبه، والمتحف يعني والغراض والحدائق مال المتحف صراحه يعني نطوا جماليه للمتحف كلش هو. تعرفنا عليهم وطلعنا افترينا الباحه وطلعنا اليوم الصبح، وكل يعني الاحلى صار انه عيد ميلاد كان مال الدكتوره زينب، كان عيد ميلاد كلش مميز يعني. ففلوق الناصريه كلش اني حبيته، ما عرفت اذا تحبوه او لا، كتبوا لنا بالكومنت شنو رايكم فيه. راح يصير مو مرتب مثل ما يعني سلسله وهاي، لا راح يصير لقطات مختلفه او شيء يعني اشياء هواي، لانه هواي سويت اشياء بالناصريه، من طلعه بالليل
انا وفاطمه ومحمد افترينا هواي، اكلنا لبلبي، رحنا للقهاوي، التقينا بناس، تعرفنا على اصدقاء. المصرية ترسو على بحر الثقافة، بدءا من يعني الحضارات القديمة للسومريين، وهذا الامتداد الى حد هذه اللحظة. بالنهايه احب اقول لكم انه فلوق الناصريه بالنسبه لي فلوق كلش مميز، انا حبيته هواي، كتبوا لنا بالكومنت. سلام. الفرات العافية هنا قلوب الناس طيبة وصافية، هنا قلوب الناس طيبة وصافية، ويا الناصرية يا الناصرية يا الناصرية